يطلع، يبغى يطلع. السلام عليكم نور الدين خويا. الله تعالى وبركاته. الله يحفظك خويا. بق بق كنعتذروا. انا واحد القضية خويا الياس تعزيز عليا وكبير عليا. واحد القضية فلسطينيه، انا عندي اهم قضية قضية فلسطينيه. اش من قضية تبغي تدوي عليها؟ حتى قضية عاديه، خوت حنايا. عادي، وحنا راه خوت، وما بغيتش اخويا الناس يمشيو يعمروك عليا بالغاز باش ما تفرقعش. باش لا نتفرقع بوطا، انا كنتفرقع. كي غادا شوية صحيحه، راه بنتي لي بديتي تبومباردا، بديتي تبارك الله ترجع الفورما. اقسم يمينا من راسك، حيت هي ملي كتبغي تعاود تغلاط كتبدا من راس. والله الا غادا هابطه، اقسم يمينا انت غادا هابطه. دوك عيني ناضي كيولي دابا. شوية باقيين داخلين ولكن غيخرجوا. المهم انا قلت لك ركزت لك على الراس، كتبدا من الراس غيخرجوا بجهل الله. كي غادي انت شوية مع الوقت، كي غادي اخويا مع الاوتوماتيك. شوية الافلام. احسن من ال manuel. الافلام قصيرة والضحك، ويطلعوا شوية يضحكوا. داكشي اللي كاين اخويا، والوقت اللي مرضتي حنا راه معاك. انا عارف داك المرض كيرجع. بعض الاخطاء ما خصهمش يكونوا، كاين شي وحدين ما يستاهلوش نطلع معاهم. هذا اول حاجة، ما عارف الريوس. بحالي. وحدك عاوتاني، انت عاوتاني خيرك سابق يا خويا الياس، ماشي كيفاش خيرك سابق؟ راه غنضربك بالفرحه. ياك صليت انا وياك كنت تشوفها لي في السطح عندنا، واش تصب صليت بيكم كاينه ولا لا قدام الناس؟ في الحبس. ناري بيدونسي. مشدود. شوف قلت جوج سيمانات، قلت لهم رجعوا لل stream، قلت لهم راه غيتشد. والمشكل ما عرفتش علاش عرفت يكون مع شي رئيس ديال شي بلاصة ولا ديال شي عمده ديال، عرفتي هو دوا بواحد الجد وافونسا. انا شكون اللي جبد لي الصداع؟ جبد لي الصداع داك مول الحوت، خارج من العماله، خارج من العمالة ديال مراكش. ومشكلة ابتدائية ولا جنايات؟ الحمد لله. المهم كاين محامي؟ ما بغاش محامي يدري على ما بغاش. ما تقولش يدير اضراب على الطعام تم. لا راه يديرها عزله. لا هو تيبغي يهضر على راسو، فهمتي؟ ماشي لا واش بالك هو عزله، هو غيصيفطو نيشان، هو قال التحقيق عزله مع داير اللحية. شحال من يوم هو تما دابا؟ الدراري صيفطوا ليه الحوايج، العباد، الزيارة. ناضي ناضي. زيرو عاوتاني، راه فايت منه مدوز هو اصاحبي. دابا تقريبا غادي واحد 6 ايام. 3 ايام في الجيور، باينة غيكون تمديد، اذا 3 ايام عنده في الحبس. فينا حبس الارجات جوج. اش غنديرو دابا؟ كاين شي تدخل نديرو محامي ولا بغا يدوي؟ انا عارف هذيك فاصلة كتبغي تدوي على راسها. ان شاء الله الجلسة الجاية ان شاء الله غادي نحضر ليها وغنشوف كيفاش. عندك تمشي، عندك بحال نهار جيتي، عندك تمشي لابس هذاك السلام ديال المغرب. عندك تمشي لابس داك السلام ديال المغرب عاوتاني يخرجوك كيما ذاك النهار. ولا تشوف اللي بغى يقاطع السعادة. والله يهديك اصاحبي، محترمين اصاحبي، فهمني. شوف انا ندير لي محامي وانا غنحاول ندوي معاه في التليفون، صيفط لي audio مع المدام ديالو، نقول ليه هادشي اللي غادي فيه حتى ديال قصائي هو داكشي راه ما خدامش. غنقول ليه حيد داك اللبس ديال العسكر اللي كتلبس مدرح وتوب ورجع ولبس فوقيه، هذاك الشيء ديال النضال ودوي على هادو ودوي على هادي انا عرفت عند المهداوي ديال الدولة فاش دخل في beef مع المهداوي عرفتو غيمشي فيها الحبس، المهداوي ديال الدولة. هو المشكل. هذا هو المشكل. دابا انا وياك حنا ماشي ملات هادشي ديال التخربيق ديال الدولة وهادي. لا ماشي تخربيق، ماشي تخربيق، ماشي الدولة. حنا كندويو على السيد التوفاني خاصو يخرج عاجلا فورا صارا، خاصو يخرج. واحد عسكري. اش دار؟ قول بواحد عسكري. اش دار؟ قول بواحد ضرب عسكري. عسكري عسكري، هضر له واحد عسكري، واحد عسكري، واحد داير فيها مريض، ياك هو ندير له ميت محابس من الخدمة، ما فهمتش انا كيفاش. أنا فين هو العسكري؟ فين هو العسكري دابا؟ طلعوا خندوي معاه. هو راه مشدود. او جو صافي حيد غيديروا تنازل جوج يخرجوا، خلعتيني يا صاحبي. صافي صافي. لا صافي صافي، انا نقول لك انا حافظ الفصول. شوف انا فاش كانوا معايا الدراري في السجن، فاش كانت غداك تكون عندهم جلسه كنبقى نقول ليه قول لي التجديد، كنقول ليه مثلا قول لي نهار الخميس بالليل فين كنتي، هو كندير لهم répète، فهمتي؟ انا عارف اش ندير، غيديروا صلح بيناتهم وغيخرجوا بجوج ان شاء الله. ومني يخرج تلقى ليه ولبسوا سلهام، لبسوا سلهام بحال شيخنا ابو النعيم. دابا هو هضر له واحد العسكري، هضر له واحد العسكري، وداك العسكري ديال والعسكري. العسكري تا هو طيح، بجوجهم طاحوا. من الخدمة وقال لك كتب هذاك العسكري ما كيفاش يتخلوا تما. ما كاين والو، حيد غيخرجوا بجوج، حيد غيخرجوا بجوج اخويا التوفاني، حيد ما كاين والو. قول لي انت كي غادي شوية مع الوقت؟ والله الا بخير الحمد لله. كنت تاكل لي شوية الروز الابيض؟ لا الساعة كانت 4 المرقه. اللي ما بغيناش الروز شحال داير؟ المغاربة راه غالطين كيسحبوا المرقه غلا من الروز، راه الروز رخيص والمرقه غالية، الروز رخيص، عاود الروز رخيص المرقه غالية. واش الاستفادة اللي في الروز كاع ما في المرقه؟ كنت كتسافر كتسحبك تخلعنا وفهم الفيلم اصاحبي. الروز ضرب لي الروز الصباح والروز في الغداء والروز في العشاء. ديما طلعوني مدهوصه مع خويا زين، عنده واحد الوليد عبد العزيز حمقني. عبد العزيز الله يخليه ليه، وقول لي الياس راه بلغ لك السلام والله يبارك والله يكبره في عزه. انت شوف واسمح لي على ديك النار كنت شوية معصب، راك عارف مع انا عارف. انا دابا ملي كنت عصب اسمح لي، انا ملي كنت عصب من غير الام ديالي والاب ديالي وخوتي حتى واحد ما كيقد يوقفني. انا شنو نعاود لك، انا راه estafette بغاو يطلعوني، انا شديت من هنا ومن هنا في estafette وما كيضربوا بالعصي، والله ما تحيدت باش نطلع حتى جات ماما قالت لي الياس طلع ولا نطلع. هادشي في 2012 التقادم 2012. هادشي نقول لك، وهاد العاشور اللي جاي وهاد عيد الاضحى انا ما عمري عرفت ضدكم، ما عمري عرفت ضدكم. واش من عيد اضحى؟ جاي شي عيد هو ديال الحب. ما فهمتينيش، انا ماشي ضدك. واش جاي؟ لا واش العيد اللي قلتي العيد الاضحى اللي قلتي جاي هذا العيد الاضحى ديال الحب؟ ديال الحمل انا ناخذ oui عزيز عليا تبربيقتو وراه من ناكل اللحم واعرة مع ديك 8 العشية الكمون. دابا ولكن الدولة اللي شافتو عيد ما فيهاش فصل. لا هما غلغوا. قدم عندك ضروري. لا واش قولوا الله الا شاف الدم ممنوع، واخا انا باغي نذبح. اخويا ما عيدتش العيد اللي فات، كنت في الحبس والله حتى غنشري حولي وغنذبحو نعيد. انا عندي عذر، ما عيدتش العيد اللي فات كنت في الحبس نعرس، والله حتى غنشري حولي لراسي ونذبحو وما نبخر ما والو، غنسد باش الجيران ما يوصلوش داكشي. المهم عمي غنيت، عمي قلت باع صافي. لا ما كاين لا باع لا والو، مع بوك غنذبح صبو بالليل ويتقرب الصباح نصبح نشوي. لا نعيد. الا قال باع غيقول لك مقدم. ولكن اللي ما عيدش العيد اللي فات، اللي كان في الحبس العيد اللي فات، هاد العيد حشومه جوج عيدات. عندك عذر تاخذ كباب. كباب. قول لي راك نعتذر. اخويا انت صاحبي اللي اقسم لك يمينا راني قريب نموت. انا دابا عندي 28 باقا عامين. انا اي حاجة قلتيها اخويا نطبقها. انا واحد اللحظة قلت لي انا نكال الخير، انا ما نمشي نكال الخير، بالعكس خير السابق. واحد الحاجة قلت لي رد لي فلوسي يردك فلوسك، ما عنديش. والله ما خير السابق، والله ما خير السابق، اقسم بالله ما تقول لك. انا ما كنديرش هكا باش زعما يقولوا هكا ولا مع الله عز وجل، انا كندير هكا حيت الشك مريض. انا ما درتش هكا على قبل هكا، هذيك هكا ديالك راه هكا ديالي. انا درت اخطاء، طلعت مع شي وحدين كنسرح بنادم، انا كنسرح بنادم ما تفهمنيش دابا انت. وراه سرحتي 40 مليون مغربي وديتي 24 مليون. اودي باقي يدير 24 مليون انت، باغي يشري 24 مليون. ولا حنا كنضحكوا باش يعرفوا راه القلوب صافي، حتى بديت ندير لك هذوك هو المنافق، اما اللي بدا يعطيك عرفوا كيدوي معاك من قلبه كاع مو منافق. راك عزيز والله تا عزيز. واحد الطوموبيل كريه داز من حدايا قبيلة، سولت من الطاكسي قلت لي شحال دايرة، شكون دايرة هادي؟ عجبتني. شحال قال لي؟ 18 مليون مقوده و double V. قولي خليها، قولي خليها لي. قلت لك انا زعما على المبلغ شحال تبارك الله. وسير الله يسهل عليك، بلاش نطلعوا شي بنت. بقى معايا نور الدين راك عزيز. وصولوا الياس. غنطلع لك اللبنانية مزيان باش نبان ناضي عليك شوية. جبحتي تكمشت ليا ياكو، لكن خاصني نتقعد. السلام عليكم. هلا وعليكم السلام. وعليكم السلام، كيفك؟ الحمد لله، وانت؟ والله الحمد لله كله تمام. هين في المغرب معك صديقي نور الدين. اهلا من الشينوا، هذا مغربي مقطن في الشينوا. اهلا. هو اسمه نور الدين الشينوي. وانتي شو اخبارك؟ انا منيحة، ماشي الحال، انت شو اخبارك؟ مزاجك رايق؟ الحمد لله. الله ينورك. شو بالك في نور الدين؟ اه؟ شو ظهر لك في الاخ نور الدين صديقي؟ حيد نضاضر، حيد نضاضر. راضي. هلا، كيفك؟ الله شافش. ما جبتهاش، ما جبتهاش. كدوي معاك اخويا نور الدين. ما جبتهاش، ما جبتهاش، ما تسمع. لا، علاش ما تعجبهاش؟ علاش ظلال مالك غتظلل؟ علاش ما عجبتيهاش؟ ما تبغيش واحد الحرج بحالي يا صاحبي. الله يهديك، الله يهديك يا صاحبي، الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك. واحد النهار في واحد البار الضارب دري مع دريه في بار سكرانين ويعايرك على سير ويقول لي سير. سمعتي؟ انت مالك تتزوج بها؟ راهي عايشه في لبنان اصاحبي، مابقاش خاصها الهضره. اش بالك؟ شوفي اختي. ايه. قولي نكون عراب نور الدين وتتزوجي به، يا رب مصر كلها بتقول يا رب. لا، انا ما بدي اتجوز. بغاتك صاحبي تتزوجك كي داير. ياس، ما بدي اتجوز، بدي يعني تتجوز يا تتجوز انت، برجع بعدين بفكر انا. مهم الركن. انت علاش تفكري؟ علاش تفكري؟ انا نفكر دابا، لا. تفكر عني؟ okay، فكر عني. لا، انا فكرت هلا، لا.